السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أخواتي أعزائي المشاهدين والمتابعين، كل ما بتقولوا 100 مرة تاج الذكر قولوا 3 مرات لا حول ولا قوة إلا بالله. بتصيروا بتقولوا بإذن الله أعداد أكثر. لا حول ولا قوة إلا بالله 3 مرات، وكل 100 مرة تاج الذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كل 100 مرة قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله 3 مرات، إن شاء الله تصلوا إلى 5000 تاج الذكر أو 10,000، وهو السور العظيم لحمايتكم من الشياطين ويحدث القيم في الجسم بإذن الله سبحانه وتعالى، وتطرد وتحرق الشياطين إن شاء الله. كل 100 مرة تاج الذكر لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم قولوا أتجرد وأتبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.